سؤال الأخ اسمه قسم المراقبة والتقييم وحدة تنسيق الدعم منظمة أرسيوم. نلتقي اليوم مع المجلس المحلي المنفذ لمشروع المياه في مدينة كفر زيتة. معنا رئيس مجلس محلي الأستاذ مصطفى اليوسف. أنا رئيس مركز مياه كفر زيتة مصطفى الغريب. مدير المكتب الخدمي حسان حموي. أستاذ مصطفى، كيف كان واقع المياه قبل تنفيذ المشروع؟ كانت مدينة كفر زيتة تعاني من قلة المياه بسبب خروج 3 آبار عن الخدمة، وذلك الآبار اللي خرجت عن الخدمة ما فيها مضخات، لذلك كانت الأهالي والقاطنين في مدينة كفر زيتة تعاني من قلة المياه. هل أصبح الحصول على مياه الشرب النظافي سهلا بعد تنفيذ المشروع؟ وإلى أي مدى أصبح هذا سهلا؟ بعد تنفيذ المشروع من قبل المنظمة أصبحت في عندنا 3 آبار هلا دخلت للخدمة لضخ المي للقاطنين في مدينة كفر زيتة، وهالشيء هذا أدى إلى سهولة وصول المياه إلى المدينة للقاطنين في المدينة، وصار في عندنا نسبة توفير للمي بالبيوت يعني بنقول عنها متوسطة للجيدة. تكاليف، من حيث التكاليف هل انخفضت التكاليف للمستفيدين؟ طبعا كانت بسبب دخول هاي الآبار للخدمة أدى إلى انعكست بشكل إيجابي على المواطن. صار في عندنا إنه المي صارت توصل للبيت بتكاليف قليلة. وقت المنظمة دعمت المدينة انعكست بشكل إيجابي على المواطن، صار يعني يدفع لوصول المي بشكل قليل. أستاذ حسان، هل أدى توفر مياه الشرب النظافي إلى انخفاض عدد الحالات المرضية ناتجة عن نقص المياه؟ نعم، أدى. بالوقت السابق كانت المياه قليلة، يؤدي إلى الأمراض والأوساخ وقلة المياه عند الأهالي، ولكن بعد تنفيذ المشروع زادت المياه عند الأهالي اللي ساكنين في المدينة من خلال الضغط على الشبكة والاعتناء بالنظافة بشكل أكبر. أدى إلى تحسين النظافة بشكل 50%، وبدأ متابعة من خلال البخ للآفات، لحبة السنة، لمتابعة الأمراض، والحمد لله أدى بشكل ممتاز زيادة الضخ. هل وصلت المياه إلى جميع سكان مدينة كفر زيتة أم هناك مناطق أو حارات لم تصلها المياه بعد؟ تقريبا بشكل 90% وصلت المياه إلى أهالي كفر زيتة. والباقين كنا نتعامل معهم من خلال إرسال صهاريج المياه لإيصالها لعدم وصولها للشبكة. أستاذ مصطفى، ما هي الصعوبات والمعوقات والمشاكل اللي واجهتهم أثناء تنفيذ المشروع وبعد تنفيذ المشروع؟ كيف تمت المعالجة؟ الصعوبات اللي نحن عانينا منها، نحن كان في عندنا قصف كثير عندنا بالمدينة، والمدينة كانت تتعرض كل نهار للقصف. صار في عندنا صعوبة بتنفيذ المشروع، شلون؟ ومما أدى أحيانا إنه نتأخر نحن بالضخ بسبب الأوضاع السيئة في المدينة، ولكن الحمد لله نحن كنا على طول نشتغل مركز المياه لإيصال المي للقاطنين. في عندكم مشاكل بعد تنفيذ المشروع؟ نحن ما بينقصنا غير انه يكون في عندنا كلفة تشغيلية زيادة للمحطات. هاي هي مشاكلنا، وفي عندنا نحن يعني هو مشكلتنا مادية بحتة شلون؟ لأنه نحن بيلزمنا قطع وصل، بيلزمنا خطوط تمديد، بيلزمنا يعني معدات مشان تصليح الخطوط المضروبة بالضيعة عندنا بالمدينة، لأنه نحن أغلبية الأيام نتعرض للقصف، وهالقصف هذا بيؤدي إلى تلف الشبكة. نحن بنضطر كل نهار بدنا يعني نشتري قطع ونصلح لذلك مشان نوصل المي للقاطنين. أستاذ حسان، يعتبر موضوع الجبات من أهم مواضيع لاستمرارية مشروع المياه في مدينة كفر زيتة. هل هناك تجاوب من قبل المواطنين أو المستفيدين في عملية الجبات؟ في تجاوب من قبل الأهالي، بس ولكن في بعض أهالي مثل حالة فقر، في زيادة مصاريف من خلال القصف الشديد، تحتاج إلى قطع وصل، تحتاج إلى صيانة للشبكة، تحتاج إلى، والرسوم الجباية عم تكون رمزية، والمجلس المحلي عم كمان يدفع قسم منها، ولكن ما عم توفي بالغرض، لأنه بالنسبة للتشغيل على الديزل فكلفة كبيرة.
نحن بنقترح انه المنظمه تزيد لنا الكلفه التشغيليه لتخفيف العبء على الاهالي من خلال الاستمرار بالضغط على الشبكه. استاذ بساطة، بما انك رئيس مجلس محلي في مدينة كفر الزيتة المنفذ للمشروع، ما هي مقترحاتك لتحسين واقع المياه في مدينة كفر الزيتة؟ نحن بنشكر وحدة تنسيق الدعم على المشروع اللي تقدم للمدينة، وغير كثير من تحسين أو أدى لتحسين حالة الناس، وصار في كمية من المياه جيدة. ولكن الاستمرارية من مقترحاتنا أنه يكون في عندنا استمرارية أو زيادة في الدعم، وأيضا نطلب منهم دعم في الشبكة لترميم الشبكة نتيجة القصف. فالجبال لا تكفي لإصلاح الشبكات، فنطلب منهم زيادة مدة المشروع أو دعم في المواد الخاصة بترميم الشبكات. في شيء ثاني بتحب تضيفه؟ الله يعطيكم العافية. شكرا. يجزيكم خير.